أزول فلاون، عسلامة نون الطاوس. ان شاء الله هاكم عجبن les gâteaux كيد pour la pâtisserie اللي غير نخدمن. Encouragez تسع la page فيسبوك تندينا وين يبغى c'est partager الخدمة سنا وين يبغى هذيك ماندي غورس. عسلامة، مرحبا سيسس او ديني غو تتوما راه تبارطاجيو من الفيديو كي غتخمم un j'aime باك la chaîne كي غتالير سيسون اللي سيسون ايلي. مرحبا بكم عند الطاوس. اليوم جبت لكم الكاطو ولا pâtisserie ولا كعكات، كعكه تاع العيد الميلاد، pâtisserie spéciale pour les anniversaires. ان شاء الله يعجبوكم. هذه la pâtisserie بنتي اللي ديرهم، عندها la page تاع فيسبوك اي تما اللي يحب يبارطاجي الخدمة تاعها ولا حب يدير عندها ولا هكذا. ديروا لي j'aime ودعموني باك تطلع la chaîne هذه ولا القناة هذه. راني بكم، نحبكم بزاف بزاف وأعطيكم الصحة على جميع اللي يكتبوا لي تعليقات جميلة، جميلة جدا. نشكرهم من كل قلبي. او ندي نعطيكم الصحة كرا وندي تكتب لنا commentaire تقولي ويزديغن. ندي نعطيكم الصحة امك يترو من message ني الهان. او ندينا سيسوني اللي سيسونا يليق. او ندينا ثين ميرثنوان ثمليلتي ونص النظام ما يبغاو حنين. مع السلامة.